هاي أصدقائي من جديد، تجهيزات حفل عيد ميلاد منال لا تزال مستمرة. هدية ملاك المشتركة في الأسد الحقيقي لمنال. فدال تجهز أيضا لباس تقليدي للحفل. إيمان دخلت إلى الفيلا التي ستقام فيها حفلة عيد ميلاد. أيوب ومراد ذهبا إلى الحلاق. شاهدوا الفيديو. دابا انا يلاه جيت، كما كتشوفوا شعري منفوخ، حالته باقا ما قديتوش. يلاه جا رشدي. Ça va. لاباس عليك؟ اليوم غادي يدير لي شي حاجة تكون واعرة شعري، غادي نوريها لكم. ف voilà، غادي نصاوبوا شعري دابا ونوريكم le look كيفاش غادي يجي. انا باقا ما عارفاش، معتمدة عليك نتايا، انت اللي غادي تقاد لنا كلشي. المهم اللي عارفه راسي اني باغا ندير شي مشيطه، فهمتوا، شي حاجة نجمع بها هكا شعري الفوق، فنشوفوا. اليوم المفاجأة الكبرى. أيا حضروا رواحكم، ستوريات تلقاهم. زيد، مرحبا، زيد اخويا تحلق. هيجا وريني شكون جاب لك، وريوني شوكولا. OK، ورد كبير. علوي مالك لسه في ال real life. اه يا عم بوزينها. Thank you حبي، I love you. شوفوا، مالك صيفطت لي bouquet de fleurs فيه happy birthday، cute، عجبني. Thank you مالك، merci beaucoup حبيبه ديالي، الله يكبر بيك. كواليس الحفلة كيف ما انتم تشوفوا. شكرا من القلب لكل من وضع الإعجاب للفيديو، ونلتقي في فيديو جديد.